مهما مدرسه تعليم السياقه في المغرب كيعطوك ال permis وكيكاشيو ليك انك ناجح، يعني انك شيفور مؤهل باش تسوق، يعني باش اي شركة مشيتي خصهم يقبلوك. دابا المشكل اللي كاين هو ملي كتمشي لشي شركة. انا البارح جالس مع صاحبي قال لي يا اخي قاسم، قال لي مشيت لواحد الشركة حطيت لهم ال CV، عندي ال permis قاك ضارب 5 سنين، حطيت لهم ال CV ناضي وبطاقه المهنية، شهادة كلشي، شهادة العمل، la visite العينين، المهم داكشي اي حاجة كيطلبوها كاينه، داكشي اللي طالبينه هما في داك الاعلان اللي دايرين. انا في طنجه في الشمال، قال لي كاين عندي، قال لك باللي صافي، قال لك صافي عندك اخويا هادشي راه مزيان، قول لي واش كتعرف شي شيفور هنا خدام معانا؟ قلت لهم ما فهمتش. قال لك واش انت كتعرف شي واحد خدام معنا هنا؟ قال لهم لا. قال لهم هو خاص تكون كتعرف شي واحد هنا. قال لهم علاش؟ وباش نسولو عليك، شوف التفكير كيفاش داير. والله العظيم بالله. السلام عليكم. السلام خويا، باغي تخدم؟ مرحبا. كتعرف شي واحد هنا معنا خدام؟ لا. الله يعاوننا يعاونك اخويا. داير ماشي خدمة هادي في هاد البلاد هادي، ماشي خدمة. عندي permis خاصني نخدم، شديت ال permis خسرت عليه فلوس، هذاك راه كتافي خسرتو عليه، خاصني نخدم. ما نعرفش انا كنعرف هذا ولا ما كنت ما تنعرف حتى واحد انا في هذا المغرب كامل، ما نخدمش. واش الخدمة، واش هاد الروينه، اش هاد البلانات هادي، راه ما خدمة ما والو. وانا لا كنت غنشد ال permis ما نخدمش به وما ندوزوش، والله ما ندوزو. بلاش نصدع راسي انا ندوز ال permis، نمشي ندوز ال permis نخسر عليه 4000 درهم وتجلويق والروينه وجالس تقفقف، غنسقط غنجح، وفي الاخير حقه ما حقه، خاصك شي واحد اللي يضمنك. واش يضمنني انايا؟ فاش ما كايناش هادي، والله ما كاينه بالله. ما عرفتش انا هادشي علاش ما كاينش في بلايص اخرين. كتمشي لدولة اخرى عندك المسائل ديالك كتدفع، كيعيطوا لك، كاين هما كيستقبلوك، جلاس اسيدي مرحبا، كيدوزوا لك لاساي، كيقول لك سير الله يسهل عليك، salaire زوين مفرقع من عامك، كتبدا تخمم دير دار ودير طوموبيل وتزواج ودير بزاف ديال الحوايج في الحياة ديالك. هنا كتشد كاميو كتزيد عامك تعدل بزاف، والله تحشومه بالله. الشركات هنا في المغرب zéro zéro، سمو لك بالله بحق لهم تيديروا faillite على هادشي هذا اللي تيديروا. واش هاد ال plan هذا؟ واش هاد بنادم شاد ال permis وبغادي يخدم به مسكين على نيتو، بنادم فرحان تيقول لك غندوز ال permis وغنخدم، غنشد كاميو تا انايا شيفور. ما جاب الله حتى شي حاجة، راه نجربوا هاد الطريقة ديال حتى شيفوريت كيدوز ال permis وكيخليه في البسطام محطوط، ويبقى يسول هذا ويطلب هذا وما يخليه ما يدير، وفي الاخير ملي كيقدم ليه ال permis وكيتيقن من راسو انه وكيمشي مع بنادم كاع كيتعلم، في الاخر كيجي كيبغي يخدم كيديروا ليه العصا في الرويضه. لا حقه ما حقه، خاصك واحد اللي يضمنك. الا كان واحد اللي يضمنني بلا ما نصدع راسي انا في هاد الخدمة هادي، خاصك واحد باش هادي هو، هذا هو ال système اللي ولا، هذا هو ال système اللي ولا صافي. تيقول لك الشركة وحتى الشيافر كيديروها بعدا، هادي ما نهضروش عليها كاع. الشيافر تيبقى يجيب ولد عمو ولد خوه، ما كيخليش البراني من يدخل، والله ما يخلي لك الطريق من تدخل، صافي كيدوروها بيناتهم. هذا جاب ولد خوه، هذا جاب نسيبو، هذا جاب خوه، هذا باه، جاب ولدو. انت يا جيتي جديد ما كتعرف حتى واحد، ما عندك حتى شي واحد، والله ما تخدم بالرب. هذا هو اللي كاين الاخوان. واللي جديد معنا في القناة يبارطاجي ويتابونا، بارطاجي هذا الفيديو هذا، وتخليش like، ما تنساش تخلي like، وما تنساش تخلي الفيديو بلا like الاخوان. like like باش هما like هي اللي كتطلع الفيديو. تفرجوا مع راسكم، ما كاينش مشكل، اي حاجة تحطات في هذا الراس راه تتحط في هذه القناة، اي استشاره اي حاجة راه فيديو، راه الكومونتيرات راه كنجاوب عليهم. بالخصوص اختي واحد السيدة قالت لي خويا بغيت الشركات اللي كيخدموا كازا، في كازا كاين اختي الشركات، ولكني غادي تمشي لسميتو، غتمشي للميهاريز كاينه في تماره، هذيك الادارة ديالهم كاينه في تماره، كيدخلوا الشيافر حاليا، كيدخلوا الشيافر ديال ال carburant ديال المازوت وديال الاكسجين ديال الغاز، عندهم لبنات ديال السيما، عندهم لبنات ديال السيما، عندهم طوابل، غتمشي عندهم. هادوك راهم تيدخلوا حتى الدريات، هذه الشركة الوحيدة اللي عارفها انايا كتدخل الدريات، كاينه في تماره ميهاريز، وعندهم الفروع في المغرب كاملين. كيمشي كي كي كيديروا؟ كيعطوك الكاميو، واخا يكونوا هما في تماره كيعطوك الكاميو كتخدمي به انت في جديدة، ولا تخدمي، ولا كنتي في طنجه تخدم في طنجه، كنتي في وجده تخدم في الناظور، حيت وجده ما فيهاش سميتو. هذا هو اللي كاين الاخوان. المهم ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو هذا، خلي like، subscribe. لاباس عليك اخويا؟ لاباس الحمد لله. من اصدقاء هذا السيد هذا سهل عليه الله ودار كاميو ديالو صافي، كان تا هو شيفور دار كويميو ديالو، الله يسهل عليه. الصديق محمد. واش فهمتوا الاخوان؟ بلا ما يبقاو يكذبوا عليك، دوز permis تخسر عليه زبالة ديال الفلوس، ملي تمشي للشركة تخدم يقول لك خصك الاقدميه، مشي تجلس 3 سنين وانت جالس كدور في الزناقي، وفي الاخر ملي تمشي عاوتاني يقول لك خصنا يكون شي واحد كيعرفك هنا عندنا في ال dépôt باش تدخل تخدم. كاين شي هما حنا خدمنا هكا بلا معرفة بلا والو. انا دايز بان ليا الباب محلول، قلت له كتدخلو، دخلت permis طق، الله يعاوننا يعاون. هذا هو اللي كاين. فين اخوان؟ وما تبقاوش، شوف حنا كنوصلوا لكم المعلومة، باش نديروا شي محتوى اللي هو مخل الحياة ولا لا، نديروا محتوى زويون، تنعطيو نصائح للشباب والشابات المقبلين على سياقه الشاحنة. اي حاجة عندنا كنوصلوها لكم، ولكن نتوما ما تتفاعلوش معنا. هشام ما عرفتش، هذا هو اللي كاين. كاين راه باقي عندي واحد ال interview مع واحد السائق مهني، سائق مهني دولي كيمشي كيدير ال international، مازال غيعطينا بزاف ديال المعلومات بخصوص الناس اللي في المغرب، اللي عايشه خدامه في المغرب وباغا تمشي لاوروبا. انا مشات تما، واش ال permis المغرب كيخدم تما، واش الوثائق المغربية مقارنة بالوثائق الاوروبية. يعني الا عندك ال permis في المغرب بغيتي تخدم فيه في اوروبا واش ممكن؟ المهم بزاف ديال الحوايج كيكون واحد الاجراءات بساط، ولكن هذوك حنا ما عارفين، خصوص هو ال domaine وخدم تما بزاف، غادي يورينا هادشي هذا، نشاركوا هاد المعلومات كاملين نتقاسموهم، وباش نستعدوا ان شاء الله باش نجمعوا حوايجنا ونمشيو نخدموا كاملين تما. بقات خدمة هنايا الدراري والله العظيم بالله. هانتي اختي انا قلت لك الا كنتي كتفرجي في هاد الفيديو سيري عند ميهاريس، راه كيدخلوا الدريات، كيدخلوهم شيافر ديال ال carburant. ميهاريس كاينين في تماره، ديري GPS Google Maps، كتبي ميهاريس تماره، راهم شادين على ال centre d'appel. غتمشي السلام عليكم السلام، غتصايبي permis ديالك فوتوكوبي، بطاقة مهنية photocopie، la visite العينين فوتوكوبي. الا فايت خدمتي في شي شركة هي هذيك، حطي لهم شهادات العمل فوتوكوبي. ما عندكش شهادات العمل حطيها، راه هما غيدوزوا لك stage وتخدمي 5500 درهم بخير، الله يجعل البركة. يلا طريق السلامة لجميع السائقات والسائقين المهنيين. تهلا.